خواتاتي، مساء الخير في الاول الزول. اليوم ندير لكم حلوة سهلة تقليدية والمشبوك معسل. ان شاء الله تعجبكم مع طريقتي. عندي بديت déjà، عندي 250 غرام تاع مارغرين، 3 صفر بيض، وحده خلاص خسر mélange mélange mélange، دار ال mélange مع ال blanc d'œuf. درت un œuf entier مع 3 jaunes d'œuf. هكذا سكر glace، كاس ماشي معمر سكر glace لان راه يتعسل. عندي كاس اتاي هكذا تاع زيت، voilà. عندي بهذا الكاس كيلت كاس تاع جنجلان مرحي grillé، ماشي مرحي، grillé يعني محمر محمص مع كاوكاو. كاس اتاي كاوكاو، كاس اتاي جنجلان، هاوليك voilà. عندي شوية la vanille هكذا، شوية zeste تاع ال citron يجي بنين. voilà، نعاود المقادير. عندي 250 غرام تاع مارغرين، عندي بيضة كاملة مع 3 صفار، عندي كاس ماشي معمر تاع سكر glace، كاس اتاي جنجلان هاوليك محمص، كاس اتاي تاع كاوكاو محمص ومرحي، عندي قشور ليمون، la vanille، ندير كاس تاع خميره كيميائية هكذا. نخلط كلش ومن بعد نوليو نشوفوا. voilà، دوك نبدا نزيد في الفرينة حتى تلمني العجينة. تجي رطبه، لازم تكون رطبه باش يجي خفيف ويجي معسل، يدخل العسل داخل. est-ce que من غا كاين في الفرينة معنا تجي la pâte ترطبات باش غادي يكشم. اما تعسل غتخفف، يعني تكشم تشم تسمن هاي la pâte. غادي تعجن مع هكذا رطبه، تجي غير طحنا روحك من قص قبيليت وتسكر غير تقورنت مليح. هذا وزن les boules 28 غرام، هاتن 28 غرام هكا. كيس غادي كسر ملي تبلات كسر ال blanc d'œuf، blanc d'œuf ديسني على الكاوكاو، زيت شطوح الريح، زيت شطوح يزض. voilà، grillé et moulu. voilà، نخدم هكا la cerise confite. voilà، هاك هاك هكا غادي تشعر راسني وتسوى بعد تقول لها تاكلي دوالي غادي تحسن. ندير لهم نكمل هاد العجينة هكذا ومن بعد نديرهم في ال four يطيبوا، ومن بعد نولو نديرو كيفاش يعسلوهم. اوكي، عسلت المشوك تاعي، نوريك. درت déjà شوية عسيله مع شوية مزهر، نديرو في les caissettes كي يقطر، نديرو في les caissettes مرة يقطر نسكر في les caissettes. voilà، نديرو في les caissettes هكذا. انا حضرت déjà، درت déjà، هاولي كيف جا. voilà voilà، نشوفوا الداخل كيفاش جا. جا معسل. ان شاء الله تعجبكم الوصفه. الى اللقاء وصحة عندكم. bye bye.